هنالك سياسة خاطئة قائمة في هذا البلد، هنالك إدارة حمقاء لهذا البلد دمرت هذا البلد. الكويت اليوم ليست الكويت التي عرفناها، أنا ابن الكويت، ليست هذه الكويت التي عرفناها في صغرنا، ليس هذا الشعب هو الشعب الذي تربينا في أحضانه من ذي قبل، ليست هذه هي الكويت. شيء ما طرأ على هذا البلد قلبه رأسا على عقب. لو رجعنا بالزمان إلى الوراء ما كان يتصور قط أن أحدا من طائفة أهل الخلاف يمكن أن يتسلل إلى مسجد من مساجد إخوانه الشيعة في هذا البلد ويفجر فيه بهذه الطريقة أثناء الصلاة. هذا أمر كان ضربا من ضروب الخيال لو كان قد طرح من ذي قبل. أهل الطائفة الأخرى عرفناهم منذ صغرنا وهم يشاركوننا أفراحنا وأتراحنا أي أحزاننا. أهل الطائفة الأخرى عرفناهم يدخلون في مساجدنا وحسينياتنا، يشاركون في مجالس أبي عبد الله الحسين عليه السلام، ويلطمون معنا على الحسين ويبكون معنا على الحسين. هذا هو تاريخ الكويت منذ تأسست وتكونت. ما الذي تغير؟ كيف بلغنا إلى مرحلة أن ممثلا لهذا الشعب في مجلس الأمة مثلا ينسلخ من القيم التي جبل عليها أهل الكويت فيأتي لزميل له في نفس المجلس في مجلس الأمة لأنه قد تشيع يعتبره ضالا ويقول له بملء الفم وهو آمن من العقاب والمحاسبة، يقول له روح غير مذهبك، وكأن مذهبه هذا سبة وعار عليه. هذا الأمر كنا نعرفه من ذي قبل في الكويت؟ ما كنا نعرفه. فما الذي تغير؟